مش قولك في moto يوسف؟ قول ايش قلت له قبل وقت شكون تضرب وجاء، قلت له فما الكره الاولى dribble بها مرتين ما شاتش، جيت قلت له انتو دراجي شوتوا شوتوا خاطر فما برشا espace هما يدريبلوا، ما عرفتوش نحكي معاهم، قلت له dribble وشوت، الحمد لله بونتو عالمي تاع ميسي. قبل الماتش يعني في l'entraînement وقت اللي حضروا كي راجعين لل vestiaire خذا الكره يوسف من البقعة هذيك وماركاها نفس الوحدة، وقول له اسالوا عليها يقول لك نفس البونتو تماركا. قلت له خاطر كان يمركي كيف الماتش هي يعاودها. chef-d'œuvre خويا. انا يوسف حاجة اخرى، يوسف تبارك الله عليه يعني pourtant في الماتش ما كيما احنا عمل 11 كيلومتر يا معلم. اي حتى انا قلت له اليوم سالته وين عملت، قلت له ما شفتكش انا، ما تبارك الله عليه. بصراحة بونتو exceptionnel، عمل exploit individuel كبير، ويوسف معناتها معودنا بالشيء هذا مش حاجة جديدة. ان شاء الله يا ربي يزيد يوفقه ويوفقنا احنا ان شاء الله في بقية الماتشات. الحمد لله قلت لك réussite كبيرة معناها جات tellement معناها groupe باهي ويحب بعضه، دخلت الكره معناها قلوب صافية كما نقول. حسيناك من الاول ما حبيتش تشوت يوسف، خاطر شفنا سيناريو نتاع بونتو المغرب قعد تعاود مرتين ولا ثلاثة وما شوتش انت. كان ريت trou معناها نجم نشوت راني شوت، معناها premier temps دريبلت ومشيت لقيت deux défenseurs قدامي، حبيت نعطي passe لحمدي الله غالب جا في ال hors-jeu. فما واحد امبارح فيسبوك قال اللي عملوا يوسف في دقيقة ما عملتوش النهضة في عام، فرحنا. ان شاء الله ديما نفرحوهم، مش نحبوا نحن تونس فرحانة وتونس لاباس ديما ان شاء الله. سي مختار.